ومساء الخير يا للروعة. شنو هذا؟ اش هاد الشي العواشر هادي؟ خبي داك الفخاض. من رأى منكم منكرا فليغيره بيده. عودي بالك على الفخاض. انا وقع ليا مشكل خاصني نعاود لكم بعدا، ولكن ما خصنيش نعاود لكم المشكل اللي واقع لي باش ما نشهرش دوك بوزبالون. غنهضروا في المواضيع باش ما نخليوش بوزبالون يبقاو يتشهروا على ظهري. في خبركم راجلي اليخاندرو روبرتو، راجلي اليخاندرو، حنا نقولوا اليخاندرو ما نقولش روبرتو. 3 شهور اليخاندرو ماشي مشكل. في خبركم تخاصمت انا وياه، خرجنا انا وياه باش نشوف شحال داخله ليا ديال الفلوس، وحنا نتخاصموا في الطريق. الله أكبر. ونوض انت خليني في الزنقه وهرب، خلاني في الزنقه وهرب. ما عندي، جيت للدار شديت طاكسي ب100 درهم، جيت للدار بغيت ندخل داري وانا نلقى حوايجي كيتهزو كيمشيو لدار اخرى. وشكون اللي داخله للدار؟ لوستي. لوستي دخلت لداري كتهز لي حوايجي هي والسيد اللي مجوج بيا روبرتو، كتهز لي الحوايج وكديهم لدارها. وبغيت ندخل لداري ويسد عليا. دابا انا غدا غادي نمشي للمحكمه، بعدا انا déjà رافعه دعوه ديال الطلاق، ديال رفع، ما رافعاش الطلاق، انا رافعه دعوه ديال النفقه، حيت ما كيصرفش من نهار تزوج بيا روبرتو ما صرف، انا اللي هازه الدار وانا اللي كنصرف. وكتجيني اخبار انه خدام تينوض في الصباح كيجي حتى الليل وكيجيب عنده فلوس، كيكمل الحشيش، كيكمل الكارو، كيكمل الكوكايين. يا خرا شنو هذا؟ امو كاع ما عارفه هادشي. نقول نتقدم اعتذاري les fans ديالي، الرجال اللي كانوا تيعيطوا ليا. ممكن تعطيني شي وكان تيقمعهم وتيعايرهم، كانوا تيقولوا ليه هادي حنا غير les fans ديالها كنعاونوها في اليوتيوب، وهو كان تيسبهم. هذاك ما مربيش، مدوز الحبس. الانسان اللي كيكون مدوز الحبس تكون غدار، شحال ما جلستي معاه غادي يغدرك، داكشي اللي دوز في الحبس ما غاديش يتنسى عليه. وأربرتو هو أليخاندرو، هو زوجي السابق. يلا اللي بغى يقلب عليه راه هو اللي تزوجت بيه ومشى الإمارات. والله ما بعداه. عايز جملة مفيدة، قول لي جملة مفيدة عشان أفهم. بلاتي قول لك أنا راه تنبغيها وباغي نتزوج بها وباغي مصلحته. والله ما بعدا في بوتريتاش. ونوض لك. أنا كنعتذر جد الاعتذار للرجال اللي كانوا كيدخلوا عندي، ولكن سمحوا لي على هذا المصطلح. ملي نهضر كتقولوا لي كتخسري الهضره، انا ما تنخسرش الهضره، انا واقعيه بزاف. فاش كان كينعس معايا تيقول لي، تنقول خويا نوض صافي بركه، تيقول لي انا راه باغي نوسعك. انت قلت ايه ولا عملوا لك ايه؟ انت قاعد يقول الكلام اللي احنا مش عارفين نقوله كده ولا باش حتى واحد ما يشوف فيك، حيت انا تنبغيك وانتي مرتي. واش فهمتوا؟ ما تقول لي في المحكمه ما عندوش ما خدامش، انا راه عطيتو اكثر من طاقتي، انا تعطوني رزقي يصرف عليا يصرف عليا يصرف عليا ويخلص ليا الكرا وما يهربش من المسؤوليه وما يهربش من النفقه ما يهربش من المسؤوليه. ولا ما تيقتوش هاد الكلمه اللي قلت لكم، ديوه للطبيب وقلبوا ليه القضيب، غتلقاوه كبير، فهمتي؟ حتى شي مراه ما تقدر تستحمله الا بغات شي واحد يشتت لها المؤخره، فهمتوا؟ باي، هاف ا جريت تايم.